عندي اللي مات قدامه. أنا مش فارس الأحلام ولا الجندي اللي مات قدامه، ووسط الحرب لو تقعي أنا مش بطلك المقدام. أنا سرطانك الخالد، بريئك اللي خد إعدام. أنا سرطانك الخالد، حبيبك اللي خد إعدام. أنا عاشق ما بيطلش، ولو طالك ما راح يسلم. أنا نعسان ما بينمشي، ولو حاول يخاف يحلم. أنا اللا منطق العادي، كما قالوا أنا في وادي وكل الخلق في وادي. أنا البطل اللي ماشيلك بظهره، أنا البطل اللي ماشيلك بظهره، كأني رحت مش راجع. أنا ضحكة عجوز لاسع، سمع أثناء ما بيصلي غنى ومزيكا في الجامع. أنا الوردة اللي بتشوه جمال صورتك، أنا الواد اللي بيخونك وبيحافظ على غيرتك. أنا الحرب اللي بتجمع وبتداوي وبتفرق وبتفرتك. أقولك كلمتين حلوين وآخد عمر من عمرك، أشوف الحزن في عينيكي أغمي عيني واتلكك. أنا الدمعة اللي مش قابلة عليك تهون، أنا المحبط ولو أحبط هسلم نفسي قبل مخون. أكون رجلك ومش عارف أبوس إيدك، فحاول أكون، ولو عايزة سبب للخزي هديكي 200 مليون. أنا المنطق بتاع ارحل، بتاع امشي، ولما بخاف من العسكر بوافقهم على وجودهم، وفي نظري بكون ملعون. موافق مرة أحكي لك عليا باختصار، يمكن تبدليني كما ما عندي من مكنون. أنا كذاب مليش أصحاب، أنا عايش في خرم الباب، وموت من الخوف لو الشارع في يوم اتساب. فدمعلك وارجعلك خطاباتك، وأمشيلك وأرجعلك، وأشكيلك وأسمعلك، وطلعلك لسان الحق يلطعلك كلام يوجعني في جسمك. منا جسمك، وأنا الحرف اللي هجر اسمك، وأنا اللون اللي ساح في اللوحة بوظ شكل نهر النيل، وراح يلقاله حل بديل. ولما صرخ وقال يا رحيل، مكان يعرف بإن الكون هيقلب ليل، وملك الغابة راح يسقر وهيدمر وهيعور، وهيدور على المساكين ويمنحهم عشا الضالين، ويكبرهم فيدعوله ويكبرني فأقول آمين. وتوهنا خلاص وراضونا بدي توها، وغنولنا أغاني العيد، ووسط الغنوة فزعونا في بورسعيد. فهدونا وهدونا خلاص نسوه، ده حلم وحش فننه ننه. انا عايز ومش جايز اعوز تاني، وخاف العوزة تنساني، فحاول اعوز لأول مرة اصدر حكم على السلطان، واقول يمشي فيمشي. لأول مرة مش هدعي يطول عمر الرئيس، لمجرد اني بلقى مكان يساع رجليا في الأتوبيس. خلاص هحلم براحتي وحلمي من المرض يشفى، ومد الرجل في قلب الشتاء تدفى. لا يوجعني جفاء برده ولا يكفني في مطره، ولا يفرق هواه السائع، واشوف وش الوطن في بسمة الطفل اللي نايم في حمى الشارع. ودي فرصة ومش رجعة، فيلا نعوز. ما كانش يجوز هتنجح شلة الميدان، ولا الفوران ولا الصرخة اللي مدفونة بقالها زمان. نلاقيها كما الآذان، وشاب جبان يقوم من النوم بفعل السحر، يطلق جرأته كالبحر فتمحو كل ما قد كان. ومش علشان أنا مش فاهم الموقف هبطل أروح على الميدان، ومش علشان أنا مش فاهم الموقف هبطل أروح على الميدان، لأن هناك بحس بروح غريبة طاغية على الكل. بتاع الفل بينظم إشارات المرور وحده، ومش وحده مصر على خلوده هناك وحده، يرجع حق دمعة أم زنقوها ما بين تأبين وبين تعويض. ده لو كان القمر بيبيض ما كانت رضيت ولا هديت. وهذا الرفض كرسالة لكل من كانوا بهذه الحرب وتراجعوا، هذا الرفض كرسالة لكل من كانوا بهذه الحرب وتراجعوا، لكل اللي عدم نص الحياة على الأرض، لكل اللي عدم نص الحياة على الأرض.
سلب أم الشهيد حالة كانت منحها بس تعيش. خناقة كل يوم الصبح ويا الواد عشان ينزل يجيب العيش، وكان بنوتة ليها حبيب وكان حالف لا هيسيبها ولا يخونها ويستشهد، فتحبس روحها في الدبلة اللي في منها ويحرمها قصيدة شعر كتبها أول امبارح، فتحرمنا ابتسامتها فيتكسف الربيع يجي والصبح يخجل من طلوعه والفقير يشبع بجوعه والبكا يدبح دموعه رأفة بيها وطن ما حافظش على بسمة البنت هيحرم من وجودها عليه، من غناها من حبها للورد. ولما في يوم يعود الحق وينور، إذا رجع النهار من الشرق وخدنا حق كل شهيد، إذا حصل المنى ممكن ممكن تقبل الأم العزاء تعيش، ممكن بحبة ذكريات الأمس، وجايز برضو تلك البنت جايز تبتسم للشمس.